بالنسبة لهاد الشابتر أول حاجة غادي نشوفوها هي لا ديفينيسيون ديال l'ensemble des nombres complexes. إذا عندنا il existe un ensemble noté C appelé ensemble des nombres complexes qui possède les propriétés suivantes. شنو هما هاد les propriétés؟ أول propriété عندنا C contient l'ensemble des nombres réels. زعما عندنا R راها ضمن l'ensemble C حيت عندنا C فيها les nombres réels و les nombres irréels. إذا عندنا C contient le nombre irréel noté I و la définition ديالو هو I au carré égale -1. وبالنسبة لي ريغل دو كالكول غادي يبقاو كيما هما كيما في R. زعما لاديسيون غتبقى كيما هي نفس لي ريغل و لا سوستراكسيون لا مولتيبليكاسيون كلشي يبقى كيما هو. وبالنسبة لو نومبر كومبلكس زد غادي نلقاوه بلي راه تيتكتب بطريقة وحدة اللي هي z égale x plus y. هذه هي الكتابة العامة ديال un nombre complexe. إذا cette écriture est appelée la forme algébrique de z. هي la forme algébrique de z. Nous noterons x égale réel de z و y هي l'imaginaire de z ماشي y. I راه هو le nombre irréel و y هي la partie imaginaire. إذا إلا كانت عندنا y كتساوي صفر إذا غادي نقولو بلي راه z est un réel. لحقاش إلا كانت عندنا لا بارتي imaginaire تتساوي زيرو غتبقى عندنا غير لا بارتي réel. والعكس إلا كانت عندنا لا بارتي réel égale زيرو نقولو بلي راه z est un nombre imaginaire pur. و كتنكتبو بلي l'ensemble des imaginaires purs هي l'ensemble ER. من بعد لا ديفينيسيون اللي شفنا دابا عندنا C هي l'ensemble des nombres complexes. إذا عندنا لو نومبر كومبلكس يتكتب على شكل z égale à x plus y appartient à c tel que x y appartient R2. هاد l'écriture كتعني بلي راه يمكننا نكتبو لو نومبر كومبلكس في ان بلان. مثلا عندنا لو بلان هو هذا متكون من لي نومبر ريال x و لي نومبر irréel ir. هاد ir هي اللي شفنا في لا ديفينيسيون هي l'ensemble des imaginaires purs. مثلا عندنا ان بوين ام هنايا عندنا لو فيكتور او ام عندنا لا بروجيكسيون سويفون r هي x و سويفون ir هي y. اول حاجه عندنا او ام هو z هو مثلا نقولوا او ام دافيكس z. و عندنا لا ديفينيسيون الاولى هي لا ديفينيسيون ديال موديل دو z d'un nombre complexe ترمزوا ليه ب z ايغال بعدا عندنا هذا هو z وهذا هو x وهذا هو y. عندنا z au carré égale x au carré plus y au carré. إذا la norme de z égale racine de x au carré plus y au carré. هذا هو الموديل d'un nombre complexe. La définition الثانية هي ديال l'argument. La définition de l'argument ترمزوا ليه argument de z égale à θ. كيفاش غادي نلقاو هاد θ بالنسبه للبلان عندنا هي هادي. اذا عندنا كوسينوس θ égale x sur modèle de z يعني la partie réelle sur la norme de z sur le modèle de z. وعندنا sinus θ égale à y sur modèle de z égale à l'imaginaire de z sur le modèle de z.
اذا ليكريتور الاولى اللي عندنا هنايا كتولي هي زد ايكال اكس. بلاتي خصنا نلقاو بعدا لا غولاسيون ما بين اكس و تيتا. عندنا اكس ايكال غنديو الموديل دو زد اللي غتولي عندنا موديل دو زد كوس تيتا و ايكغيك هي موديل دو زد سينوس تيتا. وغادي نعوضهم في لا ديفينيسيون اللي الفوق. هادي غادي تعطينا بلي زد ايكال عندنا اكس هي موديل دو زد فوا كوسينوس تيتا. موديل دو زد كوس تيتا بلس اي موديل دو زد سينوس تيتا. غادي نعملو موديل دو زد اش عطينا موديل دو زد عامل لي كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. وعندنا واحد لي ديفينيسيون كنا شفناها كتقولنا بلي كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا يمكننا نكتبو على شكل اكسبونسيال، هي اكسبونسيال اي تيتا.